متجوزين بقالهم 7 سنين وعندهم طفلين. منى كانت دايماً شايفة إن حياتهم مثالية. كريم كان بيشتغل شغل كويس وبيصرف على البيت، وهي كانت دايماً واثقة فيه. في يوم منى بدأت تحس إن في حاجة غلط. كريم بقى متغير، مش بيرجع البيت بدري زي الأول، دايماً ماسك تليفونه وبيتجنب الرد على مكالمات قدامها. بدأت الشكوك تدخل في قلبها، بس كانت بتحاول تقنع نفسها إن ده بس توتر الشغل. عدت أسابيع وبدأت الشكوك تزيد. منى حاولت تسأله بطريقة غير مباشرة عن اللي بيحصل، لكن كريم كان دايماً بيتهرب. في يوم وهي قاعدة مع صاحبتها سارة، قررت تفتح الموضوع. قالت لسارة: حسوا إن كريم بقى غريب، مش عارفه هو مخبي حاجة ولا إيه. سارة حاولت تهديها وتقولها إنه ممكن يكون مشغول في الشغل، لكن منى كان عندها إحساس قوي إن في حاجة أكبر. وفي يوم وهي بتنظف البيت لقت إيصال من فندق غالي. الإيصال كان باسم كريم. قلبها وقع في رجلها وعرفت إن الشكوك بتاعتها كانت صح. قررت تواجهه بس بطريقة مختلفة. بدل ما تصارحه، راحت حكيت لأصحابهم المقربين أحمد ونادية اللي كانوا صحاب للعيلة كلها. منى جمعتهم في يوم وقالت لهم: أنا عرفت إن كريم بيخوني، لقيت إيصال من فندق مشبوه ومش عارفه أعمل إيه. أحمد كان مصدوم لأنه كان دايماً شايف كريم راجل محترم ومخلص. نادية حاولت تفكر مع منى وتقولها إنها لازم تكون قوية وما تستسلمش للحزن. بدأوا يحاولوا يفكروا في خطة عشان يعرفوا تفاصيل أكتر. بعد كام يوم منى قررت تراقب كريم بنفسها. وفي يوم وهو خارج قالت له إنها هتزور أهلها، بس بدل ما تروح أهلها راحت ورا كريم. شافته وهو داخل نفس الفندق اللي لقت الإيصال بتاعه قبل كده. كانت الصدمة أكبر لما شافته خارج مع واحدة تانية. منى كانت مش عارفة تتحكم في مشاعرها، راحت على طول لأحمد ونادية وقالت لهم اللي شافته. أحمد قالها إنها لازم تواجهه وتعرف الحقيقة كاملة. في اليوم اللي بعده منى قررت تفتح الموضوع مع كريم. استنته لما رجع البيت وسألته مباشرة: إيه اللي بيحصل؟ أنت بتخوني؟ كريم حاول ينكر في الأول، لكن لما شاف الإيصال وسمع منها التفاصيل عرف إن الكذب مش هينفع. اعترف ليها إنه فعلا كان بيخونها، بس برر ده إنه كان حاسس بملل في العلاقة وإنه ضاع في لحظة ضعف. منى كانت مكسورة، لكن أحمد ونادية وقفوا جنبها وساعدوها تفكر في مستقبلها بعيد عن كريم. القصة بتنتهي بمنى وهي بتاخد قرار قوي إنها تسيب كريم وتبدأ حياة جديدة لنفسها، بس المرة دي هتعيشها وهي متأكدة من قيمتها وقدرتها على التغلب على أي خيانة أو تحدي. في مستشفى قديمة كانت جنب بيت جدتي، الناس دايما تقول إن في أرواح بتمشي هناك بالليل. مريم ضحكت وقالت: يعني أرواح فعلا؟ مش بتهزري؟ نورة بجدية كملت: أيوة، الناس اللي ساكنين جنب المستشفى بيقولوا إنهم بيسمعوا أصوات غريبة بالليل، زي خطوات ماشية في الممرات وأبواب بتتفتح وتقفل لوحدها. مريم ابتدت تحس بخوف وقالت: طيب ودي كانت مستشفى إيه؟ نورة قالت: كانت مستشفى للحالات الحرجة، خصوصاً الناس اللي كانوا في الحوادث. في مرة واحدة حكت إن في ممرضة شافتها بتتمشى في الممر وهي لابسة لبس قديم جداً زي ما تكون من زمان، لكن الغريب إن الممرضة دي مش موجودة في أي سجلات للمستشفى. مريم بدأت تحس إنها مش مرتاحة وقالت: يعني ممكن يكون في شبح ممرضة؟ نوران قالت: بالضبط، وفي ناس كمان بتقول إنهم بيشوفوا مرضى قاعدين على أسرة المستشفى، لكن لما يبصوا تاني يلاقوهم اختفوا. مريم ابتدت ترتعش وقالت: إيه ده بجد؟ أنا هموت من الخوف. نورة ضحكت وقالت: يا بنتي، دي مجرد قصة، بس الناس بتقول إن لسه في حاجات غريبة بتحصل هنا.